Hello everyone and welcome back to my channel Learn English with مريم. أعزائي المتابعين، اليوم درسنا هو حيكون متابعة أو تتبعة لسلسلة النصائح اللي نقدمها بصورة مستمرة على هذه القناة على مود تكون رحلتكم بتعلم اللغة الإنجليزية سهلة وبسيطة، وعدكم كل النصائح اللي تسهل عملية أو طريقة تعلم اللغة الإنجليزية. توصلني كثير من الأسئلة. قبل ما أبلش بالنصيحة don't forget to subscribe our channel on YouTube. اشتركوا بالقناة. أنا أشوف كثير متابعين، 70% من المتابعين هم الأشخاص اللي ما مسوين اشتراك باليوتيوب، فاشتركوا بالقناة على مود تتعلمون وتوصلكم الفيديوهات أول بأول. سوونا حملة اشتراك على قناتنا باليوتيوب. يلا خلينا نبدي بالنصيحة لليوم. اليوم نصيحتنا راح تكون عن تعلم المفردات. كثير يسألوني مريم شنو هي الطريقة الأفضل لتعلم الفوكابولاري المفردات باللغة الإنجليزية؟ بصراحة تعلم اللغة أو تعلم المفردات يختلف من شخص إلى آخر. أنتوا لازم تحددون الطريقة الأمثل لكم، لأنه الطريقة اللي أنا أتعلمها هي مختلفة عن الطريقة اللي أختي تتعلمها. القابلية اللي عندي إياها تختلف عن قابلية الشخص الآخر على سبيل المثال. بس اليوم راح نتكلم عن النصائح أو الطرق اللي ممكن من خلالها تحسنون عملية أو طريقة تعلم المفردات باللغة الإنجليزية. كثير من عندكم يسألني بس أنا أنسى المفردات. اليوم راح أقول لكم أو راح نشرح لكم كيفية حفظ المفردات حتى ما تنسوها بالمستقبل. أول شيء بكل مرحلة لازم يكون عندكم هدف. تحددون هدف objective for yourselves. لازم يكون عندكم هدف معين. يعني شنو لازم يكون عندي هدف معين؟ For example بنهاية هذا الأسبوع لازم يكون عندي هدف، على سبيل المثال أتعلم 40 كلمة جديدة 40 new words for example. يعني شنو؟ يعني تخلون هدف لنفسكم بنهاية الأسبوع تتعلمون عدد معين من الكلمات باللغة الإنجليزية. إذا ما كان عندكم هدف، طريقة التعلم ممكن تكون أبطأ من أنه يكون عندكم هدف. يعني أتمنى تكون واضحة هاي النقطة. دائما وجود الأهداف أو الأوبجكتيفز بمرحلة التعلم اللغة الإنجليزية تسرع البروسيس. أول شيء لازم تتعلمون أنه يكون عندكم دفتر على طول تكتبون به الكلمات الجديدة. For example لما أنا هسه قاعدة بهذا الاستوديو على سبيل المثال أقول أوكي هذه الأوبجكت أنا أعرف إنه this is a table. أوكي هذه table. I know this is a laptop. Excellent. I know this is the ceiling for example. بس أنتوا لما تكونون في أي مكان انظروا حواليكم، انتبهوا على الأشياء، قولوا أوكي this is a chair. I know this word. خلاص هاي الكلمة ما أعرفها، فأنتوا كتبوا الكلمة اللي ما تعرفوها باللغة العربية على سبيل المثال، باللغة الفرنسية، بأي لغة أنتوا تحبون اكتبوها. إذا ما عندكم دفتر كتبوها بالنوتس مال الموبايل عادي، كتبوها. وبعدين من ترجعون للبيت أو من تكونون قبل النوم على سبيل المثال ترجموا هذه الكلمات للغة الإنجليزية وتعلموها، تعلموا المعنى وخلوها بجمل. الكلمة ما تنحفظ إذا ما تخلوها في جمل. تعلموا دائما you practice the sentences. دائما انشئوا الجمل بالكلمات اللي جديدة حتى تبقى بذهنكم على طول. make those sentences. It can be positive sentences, negative sentences, it doesn't matter as long as you make good sentences. Okay, so far so good. أول شيء قلنا أنه لازم يكون عندكم دفتر ملاحظات، أو إذا ما عندكم دفتر أو ما تحبون الدفتر، الموبايل. منو اللي ما عنده موبايل هالأيام؟ الكل عندها موبايل، وفي الموبايل في notes. خلوا الكلمات الجديدة ولا تنسون you make sentences. always write down sentences or even say sentences. It's okay حتى لا تنسون. تاني شيء ممكن تخلون الستيكرز بغرفة النوم، بالهول، بالمطبخ، بأي مكان. كتبوا الكلمة وخلوها على الثلاجة for example. خلوها على الثلاجة، خلوها على الحائط مثلا، بس لا تخربون الحائط يعني.
خلوها بالمكان الصحيح، المكان اللي على المراية مثلا، المرآة اللي انتم تشوفون نفسكم بيها بأي مكان. مثلا في غرفة النوم مثلا كلمات جديدة ما تعرفوها خلوها على الدولاب. بغرفة الطعام خلوها على أي مكان، ما it doesn't matter. يعني المهم تكون مقابلكم على طول، تشوفون هالكلمات frequently، لأنه لما تشوفون هالكلمات frequently راح تنخزن بذهانكم بصورة جيدة. Listen to music. If you remember دائما أنا أقول لكم you should have fun. Have fun. استمعوا إلى الأغاني باللغة الإنجليزية بس good songs. يعني مثلا مو rap for example, because rap is not the good method to learn English. Okay, استمتعوا بالأغاني و listen to مثلا classical music or songs. الكلمات مال الأغاني الليركس، شوفوا الليركس، سووا السيرش عليهم وتعلموا الكلمات الجديدة. شوفوا مجرد الكلمات الفوكابيولاري، ما نقول على السنتنس ستراكشر، لا، فقط الكلمات، كلمات الجديدة. ودائما خلي يكون عندكم مدونة، دونوا الكلمات الجديدة. اقرأوا newspapers for example, newspapers, news on internet for example, anything that you like. بس دائما مثل ما قلت لكم لازم يكون عندكم مدونة، ولازم تستخدمون هذه الكلمات بجمل معينة على مود تحفظوها بأذهانكم. كرروا الكلمات. التكرار مثل ما قلت لكم you have to practice frequently. تكرار الكلمات هو شيء جيد جدا لتعلم المفردات الجديدة وحتى لا تنسوها، لأن المشكلة الكبيرة هي نسيان المفردات. لا تنسون المفردات. And finally, watch the videos on this channel. احنا دائما نخلي expressions, vocabulary, verbs بهذه القناة. You can watch them. وصلنا إلى نهاية نصائحنا لهذا اليوم، أتمنى تكونوا استفادتوا. هذه هي كانت نصيحتنا لليوم عن كيفية تعلم المفردات بصورة بسيطة وسريعة وعدم النسيان. أتمنى تكونوا استفادتوا من نصائحنا لليوم. قبل ما أنهي الفيديو don't forget to subscribe this channel, لايك لصفحتنا بالفيسبوك، follow our Instagram، فعلوا جرس الإشعارات، وأتمنى يكون نهاركم سعيد and I will see you soon. Goodbye.